صباح الخير عليكم الحبايب. داوي نضنا منا فيها الدوش، تنوض تاع الصباح هكذا وتسمع العصافير، الموجة تضرب حتى لهنايا ما شاء الله. نروح نضربو فيها petit déjeuner. هكذا انا نحب مع الصباح هكذا نجي كي يكون مكان واحد. هاوليك تحب تجي لهنا، ريح في الشط لهنايا، عندك ما مسبح واحد هنا واحد لهيك، عندك هذا تاع الاطفال. انا نحب نروح نعوم لهيك، وهنا وين كاين الكراسي تقدر تريح تتكسل ما شاء الله، راهي كبيرة حوالي 60 واحد يريح على كل حال. عندك طاولات لهنايا، السبال هيك راني خويا يا خويا، لو كان جات مع العشية هادو نرحيهم كاع الحبايب. OK سلام. البيانو يخبط كيما اللي عندنا في دارنا، وزيد هاد petit déjeuner يا الحبابات. خوتي والله غير افهموها كيما تحبوها، راني شاهي فيكم. الا كنت نهضر لكم اللوبيا والله غير لقيتها، راني جبت انا مع الصباح حبايب، انا مع الصباح النوض نرحي كاش تمسخير. أنا وريت لكم، شاركت معكم ال breakfast، مازال نزيد هادو نرحيه كاع، أنا التبدير والو مع خوكم. جبنا فيها زوج مشافات ونروحو نريحو شوية. المسبح هذا والله ما دخلتو يا خوتي، نروح نعوم في البحر، نحب البحر، نحب المياه المالحة. ها يا الحبايب، بصحتنا وبصحتكم جميعا. شو المسبح هذا فيه حوالي 250 متر طول. يا الحباب يا خويا يا خويا، هذه private beach، غير صحاب الفندق اكيد. اللي منا حوالي كاين واحد 150 متر، ومنا حتى يخلص هذا كاع تابع للشيراتون. الاغلبية يجلسوا هنايا. نجي لهنا نضرب فيها سويعه لهنا relaxing. انا راح ندير المساج حوالي ساعة الحبايب، كي نكمل المساج نولي لكم. هنا اللي يكون مع الزوجة تاعو ولا على البحر مثلا هذا وين كملت الساعة ديالي او قريب المغرب، حوالي بالك واحد الساعة حوالي الله يعلم. اللي رايح ناكل حاجة برا، كاين واحد المطعم كليت فيه، مطعم خلاب، عنده واحد الايام بكر، ايام بكر الدجاج مشوي، الدجاج مشوي من اروع ما يكون. تبعوني نوريكم نشارككم هذا الاكل اللذيذ. احنا دائما في شيراتون، هنا رانا غير في ال parking réception. هنايا سكوتر تاعي هذه تاخذك في كل مكان، لازم تكون عندك سكوتر باش تزور الجزيرة كبيرة ما شاء الله. امطار دوك نفهمكم كيفاش تجوا ليه. هذايا كيما شيراتون او جاي على طريق البحر، هذا الطريق اللي جاي من وراء تفوت مسجد نور الايمان، ومن بعد تجيك واحد الجبانه هكذا cimetière هكذا حوالي 200 متر دور على اليمين. دوك نخليكم اسم المطعم. يلا المطعم هذايا exotique، نوريه لكم شوية كيش داير حوالي، هاو كيفاش عامل حوالي. تحب تطلع الفوق، تحب هادي. انا نطلع ناكل فوقه. هاو حوالي المطعم كيفاش داير، حديقة التجارب. هذا المطعم اسمه دابور إيناك سانغيغي. دابور حاب يقول كوزينه، إينا هذه اسم مرأة ولا بنته ولا، سانغيغي اسم المكان. نحن في سانغيغي في جزيرة لومبوك. انت كي تشوفوا هكذا ممكن يبان لك ما كاين والو. تعال ذوقوا ومن بعد تكلم. بصحتكم بصحتنا. يا الحم باباك.